الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين الهالكين شفيعا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل في السر والإعلان فإن التقوى سنام ذر الإيمان واذكروا الله عند كل شجر وحجر واعلموا أن الله بما تعملون بصير. وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم فإن الحب هو إيمان كله ألا لا إيمان لمن لا محبة له. رزقنا الله تعالى وإياكم حب حبيبه هذا النبي الكريم وحينا وإياكم على محبته وتوفنا وإياكم على ملته وحشرنا وإياكم في زمرته وسقانا وإياكم من شربته وادخلنا وإياكم في جنته بمنه ورحمته إنه هو الرؤوف الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى ملك كريم جبار رؤوف رحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم.